من بعد الاطلاق ديال شات جي بي تي 5 بزاف ديال المستخدمين لاحظوا بان الاجوبه ديالو ولات ضعيفه مقارنه مع قبل، مع انهم ما غيروا حتى شي حاجه في الطريقه ديال الكتابه ديال البرومبت ديالهم، ولكن في الحقيقه هذا هو اكبر غلط داروا. خليني نوضح لك علاش. النموذج ديال شات جي بي تي 5 هو فعلا اقوى من النسخه اللي من قبل، يعني من المفروض انه نفس البرومبتات تعطينا واحد النتائج اللي افضل ماشي العكس، ولكن 95% ديال الناس ما عرفوش بان اوبن اي اي غيرات في البنيه الداخليه ديال النموذج، يعني ان الطريقه قديمه باش كنكتبوا البرومبت ديالنا ما بقاتش صالحه في هذا السيستم اللي جديد. انا دوزت مده كنجرب شات جي بي تي 5 باستخدام الادله ديال اوبن اي اي، واكتشفت 5 ديال النصائح اللي غادي تغير النتائج للافضل. عرفتي كيفاش تطبقها بالطريقه الصحيحه. خلينا نبداو، ولكن قبل ما ندخل معكم في التفاصيل خاصنا نفهموا شنو هما اكبر تحديثين وقعوا في شات جي بي تي 5. التحديث الاول هو توحيد النماذج. من قبل كانوا المستخدمين ديال شات جي بي تي عندهم بزاف ديال الخيارات، ولكن دابا ولاو عندهم فقط 3 ديال النماذج: شات جي بي تي 5، شات جي بي تي ثينكين، وشات جي بي تي 5 ثينكين ميني. من الواضح ان هذا الشيء مزيان، نماذج اقل يعني تجربه اللي اسهل، ولكن في الحقيقه هنا فين كاينه واحد الخدعه اللي صغيره. بسبب التوحيد ديال هاد النماذج اوبن اي اي زادت واحد الموجه او الروتور ما كيبانش هو اللي كيقرر اش من نموذج اللي غادي يتعامل مع السؤال ديالك. تخيل معايا انك كتصوني لسونتر ابل وكتسولهم سؤال وهما كيوجهوك للبلاصه المناسبه لك، ولكن الفرق في شات جي بي تي انه هذا الروتور ماشي ديما كيخدم مزيان. ببساطه الا كتبت برومبت وكليكيت على اونطري كيف ما ديما، فانت هنا ما تقدرش تحكم اش من نموذج اللي بغيتيه يجاوبك. بعض المرات كيختار لك اقوى وافضل نموذج، وبعض المرات كيعزل لك اضعف واحد، وهذا الشيء كيعتمد على الروتور اللي كيقرر في الخلفيه. واللي خاصك تعرف انه النماذج القويه كتكلف ميزانيه باش تخدم، ولهذا من المصلحه ديال اوبن اي اي انها توجهك النموذج اللي سريع ورخيص ولو انه عيان في الاجوبه ديالو. التحديث الثاني، شات جي بي تي 5 ولا كيطيع الاوامر بدقه عاليه. هذا الشيء كيبان زوين ولكن هو سلاح ذو حدين. علاش؟ لان شات جي بي تي 5 تم التدريب ديالو على انه يتعامل مع وكلاء الذكاء الاصطناعي اي اي ايجنتس، والمهام اللي كيقوموا بها هاد الاي اي ايجنتس كتطلب واحد الدقه عاليه ومجال ديال الخطا اللي صغير بزاف. مثلا الا كان مطلوب من الاي اي ايجنتس انه يزيد شي معلومه او صف جديد في جدول البيانات، فراه ما خاصوش يخطا في المكان او الترتيب، وخاصو يدير داكشي بدون مجال للخطا. وهنا فين كتجي المفارقه. شات جي بي تي 5 ولا واعر بزاف في اتباع المعلومات ولكن سيء في الفهم ديال اشنو انت باغي. الا كانت البرومبت ديالك ضعيفه او مكتوبه بواحد الطريقه اللي عشوائيه، فراه غادي تلاحظ بان الاجابات ديال شات جي بي تي ولات ضعيفه وخارج السياق. ولكن ما تخافش، عندي لك الحل. هنا فين كتجي 5 ديال التقنيات اللي بسيطه اللي رجعت شات جي بي تي كيجاوبني بحال شي خبير اي مجال، وغادي تبدل الطريقه ديالك في التعامل مع شات جي بي تي. خلينا نبداو باسهل وحده فيهم. الفكره جد سهله، كل ما كتحتاج انك تزيد جوج جمل في البرومبت ديالك. الجمله الاولى فكر بعمق في هذا، والجمله الثانيه فكر مزيان قبل ما تجاوبني. بهذا الشكل فانت كتفرض على الموجه انه يختار لك النموذج اللي اقوى التفكير والتحليل. خلينا نبسط لك مثال. انا سولت شات جي بي تي جوج مرات نفس السؤال: شنو هما الايجابيات والسلبيات انني ندوش بالماء بارد؟ المره الاولى بدون جمله، وفي المره الثانيه زدت هذه الجمله في الاخر ديال البرومبت ديالي: فكر بعمق في هذا. الفرق بين الاجابتين كان كبير بزاف، حيث ان شات جي بي تي 5 في النسخه الثانيه خدا وقت طويل باش يفكر مزيان ويجاوبني. وهنا غادي تلاحظ الفرق الكبير بين الاجابتين. الاجابه الثانيه كانت اعمق ومرتبه مزيان وفيها شي حوايج اللي انا ما فكرتش فيهم اصلا. نقطه ذهبيه: استخدم هذه الطريقه في المهمات الحساسه اللي خاص يكون فيها مجال الخطا معدوم او صغير بزاف، بحال كتابه التقارير، تحليل البيانات، واتخاذ قرارات ماليه. هذه 3 ديال الجمل انا مجربها شخصيا وخدامه 100%. عندنا الجمله الاولى فكر بعمق في هذا، عندنا الجمله الثانيه فكر بجديه في هذا، وعندنا الجمله الثالثه فكر بعنايه. اما العبارات بحال مهم او ضروري فما كتعطيش نفس النتائج، لان شات جي بي تي 5 كلمه بحال مهم او ضروري تجي غامضه وما فيهاش واحد النوع ديال التحفيز، بينما فكر بعمق كتعطي توجيه مباشر وصريح. معلومه سريعه، حتى المستخدمين ديال شات جي بي تي 5 برو يمكن لهم يستخدموا هذه الطريقه، ولكن التاثير الكبير غادي يكون على الناس اللي كتستخدم النسخه المجانيه. وبالمناسبه الا بغيتي تتعمق في مجال هندسه البرومبتات كنصحك تشوف دليل ديال هاب سبوت اللي فابور، فين غادي تتعلم الهندسه ديال البرومبتات. فيه استراتيجيات اللي قويه، فين غادي تتعلم كيفاش تبني انظمه برومبتات هي عوض برومبت واحد. ندوزو النصيحه الثانيه واللي هي التحكم في طول الاجابه. كيف ما الروتور او الموجه كيختار نموذج على حسب البرومبت ديالك، هو كذلك كيتحكم في الطول ديال الاجابه، واش تكون مختصره متوسطه او لا طويله. ولكن الزوينه اننا نقدروا نتحكموا في هذا الشيء للصالح ديالنا بنفس الطريقه اللي من قبل، ولكن بكلمات اللي مختلفه. بعد ما جربت بزاف لقيت 3 ديال الكلمات اللي قويين اللي تقدر تستخدمها يوميا باش تتحكم في الطول ديال الاجابه ديال شات جي بي تي بدقه. الاجابات القصيره كنستخدمها فقط ملي كنبغي اللاصق. مثلا طلبت من شات جي بي تي انه يكتب لي رساله قصيره على شنو هما الفوائد ديال تعلم البرمجه. الاجابه كانت عاديه ولكن طويله وممله، وملي زدت هذه الجمله عطيني الخلاصه في اقل من 100 كلمه، واستخدم نقاط باش توضح فقرات. النتيجه ولات احترافيه ومختصره ومنظمه كيف ما خاصها تكون الرساله اللي قصيره اللي سهله اي واحد يقراها. الاجابات المتوسطه هذه مثاليه ملي كتبغي واحد التحليل يكون واضح ومختصر. مثلا سولت شات جي بي تي علاش نخفض معدل الدراسه بينما ارتفع معدل البطاله. الا قلت لي اشرح لي، النتيجه غالبا غادي تكون قصيره بزاف ولا طويله
طويله بزاف بدون فائده، ولكن ملي زدت قدم شرح مختصر من 3 حتى ل 5 الفقرات واضحه ومباشره. النتيجه كانت متوازنه ومفهومه لاي واحد. ندوزو دابا للاجابات الطويله. هذه كنخدموا بها ملي كنحتاجوا تقرير كامل اولا ملخص مشروع اولا وثيقه مرجعيه. مثلا طلبت منه يصاوب لي مختصر مشروع داخلي على الذكاء الاصطناعي في شركه سامسونج، وضفت في الاخر ديال البرومبت ديالي قدم تحليل شامل ومفصل من 600 حتى ل 800 كلمه. وهنا شات جي بي تي فاجئني بالجوده ديال الكتابه والتنظيم افضل من النسخ القديمه بزاف اللي كانت كتخطا عاده في العدد ديال الكلمات اولا الطول ديال الفقره. خلاصه سواء كنت كتكتب تقرير اولا بريد اولا حتى خطه ديال العمل، هاد 3 ديال الكلمات كتعطيك تحكم دقيق في الطول والدقه ديال الاجابه ديال شات جي بي تي. ندوزو دابا النصيحه الثالثه، اداه تحسين البرومبتات. كنت كتعرف بان اوبن اي اي عندها اداه سميتها برومبت اوبتمايزر. اغلب المستخدمين ما عارفينش هاد الاداه، ولكن ثق بيا راه من اقوى الادوات اللي ممكن ترفع من الجوده ديال البرومبت ديالك بواحد الشكل اللي كبير بزاف. الفكره جد سهله، انت كتكتب برومبت عادي عاوني نستعد لتقديم طلب حصول على وظيفه، كتحط البرومبت ديالك في الاداه وكتضغط اوبتمايز. من وراء دقيقه تقريبا الاداه كتعطيك نسخه قويه من البرومبت ديالك وفيها توضيح مفصل للتعديلات اللي دارت، وهذا الشيء بوحدو خاصو درس كيفاش تكتب برومبت احترافي بنفسك. من بعد المئات ديال التجارب لاحظت بان الاداه كدير 3 ديال التحسينات رئيسيه. اولا كتزيد هيكل والتنظيم. الا كانت البرومبت عباره عن فقره اللي مخربقه فالاداه كتقسمها لاقسام منطقيه. ثانيا كتحيد الغموض. الا كانت شي تعليمات ما واضحاش فالاداه كتوضحها وكتربطها بالسياق ديال البرومبت ديالك. ثالثا كتعالج الاخطاء، يعني الا كان البرومبت ديالك فيه تناقضات او ناقص فالاداه كتطلب منك توضيح اولا تزيد شي معلومات اللي ناقصه. ولكن المشكله الوحيده في هذه الاداه انها كتحتاج حساب مطور اوبن اي اي، ما كتخدمش في شات جي بي تي العادي. ولكن ما تخافش، عندي لك الحل فابور. اللي عليك انك خاصك تستخدم برومبت ميتا اللي ساهل شات جي بي تي 5. انت خبير في هندسه البرومبتات مختص في التحسين ديالها النماذج ديال الذكاء الاصطناعي. المهمه ديالك انك تعاود تكتب هذا البرومبت بطريقه اكثر وضوح وتنظيم. هذا هو البرومبت وكتحط البرومبت ديالك. هنا كتكون درتي اداه اوبتمايزر شات جي بي تي وفابور. والمزيان في شات جي بي تي 5 انه مخير في النقد والتحسين ديال التعليمات ديالو، يعني انه قادر يغير في البرومبت ديالك ويصحو ويعاود يكتبوه من جديد بالطريقه اللي ذكيه. نصيحه مني احتفظ بهذا البرومبت لانك غادي تحتاجه في كل مره غادي تسول شات جي بي تي. وبالمناسبه عندي دليل فابور اللي فيه شروحات وبرومبتات ديال شات جي بي تي اللي غادي تحتاجها في العمل او للحياه اليوميه ديالك. غادي نخلي لكم الرابط في الوصف ديال هذا الفيديو. النصيحه الرابعه تقنيه ساندويتش اولا اكس ام ال. لاحظت ان بعض البرومبتات اللي كتنتجها الاداه فيها اقواس اللي غريبه، هذه كتسمى وسوم اكس ام ال، واوبن اي اي كتنصح بالاستخدام ديالها باش تنظم الاوامر ديالك. خليني نسهل لك الفكره. على هذه كنا كنكتبوا البرومبت بهذه الطريقه: عاوني نستعد لمقابلات عمل لوظيفه مدير مبيعات. هذه هي الخلفيه والمهارات ديالك. ولكن شات جي بي تي 5 اليوم كيحتاجك انك تكون واضح ومنظم في الطلب ديالك. عوض ما تحط كل شيء في فقره واحده قسم البرومبت ديالك بشكل منظم علامات اكس ام ال. عندنا المهمه تصرف بحال المدير ديال التوظيف وسولني 3 الاسئله بناء على السيره الذاتيه ديالي. السياق هنا كتحط السيره الذاتيه ديالك، ووصف الوظيفه كتحط الوصف ديال الوظيفه ديالك. لاحظ الفرق، البرومبت ولا منظم بحال كتعطي لشات جي بي تي واحد الصناديق اللي مرتبه. عوض ما تعطيه كل شيء في فقره واحده وتخليه كيفكر راسو، تم بعلامات اكس ام ال. وغادي تلاحظ ان الاجوبه ديال شات جي بي تي كتولي ناضيه والنموذج كيفهم شنو المطلوب منه. تعامل مع كل جزء بتركيز ودقه عاليه. نصيحه احتفظ بالنموذج ديال الاكس ام ال بحال شي قالب اللي غادي تستعمله لكل برومبت جديد. يمكن لك تضيف واحد السطر ثابت بحال النغمه اسلوب ودي واحترافي باش توحد النغمه ديال الكتابه في كل مره. الطريقه ديال اكس ام ال كتخدم بشكل قوي كاستم جي بي تيز اولا المشاريع اللي كتكرر بزاف لانها كتعطيك واحد النتائج اللي متناسقه ومتنظمه. النصيحه الخامسه والاخيره حلقه الاتقان. وهنا كنوصلوا لاذكى حيله في شات جي بي تي 5 هي انك تخليه كينتقد ويطور من راسه ويعاود ينتج الاجابه تلقائيا حتى يوصل لافضل نتيجه. هذه الفكره خديتها من التوصيات ديال اوبن اي اي بنفسهم، وهي انك تستخدم القدره ديال شات جي بي تي 5 على تقييم الجوده ديال الاجوبه ديالو بشكل ذاتي. كيفاش نديروا ليها؟ بقى معايا غادي نشرح لك. عوض ما تطلب منه طلب واحد وتحبس، خليه يدوز من 3 ديال المراحل. اولا يحط التعريف ديالو لكلمه الاتقان في الطلب اللي طلبتي. ثانيا يقيم نفسه بعد كل نتيجه على حسب هذا المعيار. كرر هذه العمليه داخلا حتى يوصل لتقييم 10 على 10. مثلا كتب تقرير تحليل سوق صناعه الهواتف في الصين. قبل ما تبدا حط معيار داخلي كيحدد شنو اللي كيخلي هذا التقرير مثالي، ومن بعد عدل وكرر هذا الشيء داخليا حتى توصل لافضل نسخه على حسب هذا المعيار. النتيجه شات جي بي تي 5 يبدا يفكر بحال خبير حقيقي، يراجع كل فقره ويعدل الاسلوب داخليا ويعطيك نتيجه نهائيه اللي ناضيه 100%. مثال: انشئ مخطط عرض تقديمي للذكاء الاصطناعي. قبل ما تبدا حط 5 ديال المعايير للعرض المثالي، من بعد استخدمها للتقييم وتطوير المخطط حتى توصل لنتيجه 10 على 10. هكا كتخلي شات جي بي تي 5 يخدم بحال مصمم محترف اللي كيراجع الخدمه ديالو نفسه ويقدر
ويقدم لك اقوى نسخه نهائيه بلا اي تدخل منك. نصيحه ما تحتاج في كل مره تكتب هاد التعليمات، احتفظ بهذا البرومبت وحطه في النهايه ديال الطلب ديالك. قبل ما تعطيني النتيجه النهائيه استخدم حلقات الاتقان. معايير الجوده، قيم الاجابات ديالك داخليا وكرر التحسين حتى توصل لمستوى 10 على 10. امتى تستخدم حلقات الاتقان؟ مثاليه للمهام الكبيره اللي كتبدا من الصفر بحال كتابه المقالات، تقارير رسميه ولا حتى كود برمجي كامل. والمميز فيها انك تقدر تدمج النصائح اللي ذكرناها من قبل، تقدر تستخدمها مع عبارات تفكير، تحكم في الطول وهيكله XML في نفس البرومبت ديالك. وهكا كنكونوا شرحنا اهم 5 تقنيات باش نحسنوا من النتائج ديال ChatGPT 5. هذه ماشي غير افكار وانما نصائح اللي كتحدد الفرق ما بين واحد اللي كيكتب برومبت عادي وواحد مهندس محترف في البرومبتات. الى عجبك الفيديو ما تنساش تكليك على سبسكرايب. نشوفكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله.